اولمبيك اسفي جابوا 3 points من مالي، ماتش كبير صراحه. باش تمشي لعند في مالي وتربح راه خصك كما كنقولوا خصك تفيق بكري. لعبوا في باماكو، جابوا 3 points، برافو عليهم. المجموعة ديال اولمبيك اسفي كاين اسفي، اتحاد العاصمة الجزائري، جوليبا وسان بيدرو ديال la Côte d'Ivoire. اتحاد العاصمة ربحوا سان بيدرو في بلادهم ب3-2 بصعوبة بالغه. اسفي هي الاولى عندها 3 points، اتحاد العاصمة الثاني، جوليبا المالي وسان بيدرو من Côte d'Ivoire. ومن الاخرين غادي اسفي السيمانة الجاية مدخلين اتحاد العاصمة في اسفي. هذا ماتش هذا ديال 3 points، ما غاديش نهضروا. اولمبيك اسفي 3 points خصها تبقى في الدار، لانه مقابله غادي تعطيك امور اخرى من موراها. غيخرجوا لسان بيدرو، غيخرجوا la Côte d'Ivoire وغيدخلوا عاوتاني سان بيدرو. المهم نتمناو التوفيق اولمبيك اسفي. اسفي قادرة بشكل كبير باش دوز في دوري المجموعات.